حبايبي وحبايب قلبي، بحبكم في الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. قمت كده بقى من النوم وقلت بقى ايه اما اشوف ورايا ايه. بدأت كده بالشقة الاول، سميت الله وصليت على رسوله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله واصحابه اجمعين. قلت بقى كده ايه ادور على الشقة كده تنظيف الاول على المشي كده. البلكونات دي بقى لازم عن المسح عشان خاطر التراب، مع اني فوق بس برضو عندي تراب كتيرة، ترابة ناعمة فظيعة فظيعة فظيعة. فلازم بقى ايه كنس وتنفيض ومسح زي ما انتوا شايفين كده. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. كنست بقى كده البلكونة ودورت على الخشب بتاع السور والبلاط اللي انتوا شايفينه ده، من بره ومن جوه زي ما انتوا شايفين كده. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. وامسح بقى البلكونه واخش بقى ايه كده على الايه على الصالون. تنفيض بقى وكنس السجاده، أنا لسه كنسه ومسحه وفرشه السجاد. فبقى ايه ده كده من على الماشي كده، يعني حاجه كده على الماشي كده. تمام؟ قولوا تمام. المهم النهارده يومها كان الجمعه، النهارده كده الحد. معلش انا بعتذر على تاخير الفيديو، لان انا بعد ما صورت الفيديو لسه هبدا اشتغل فيه ومنتجه عشان انزله لكم. الحمد لله على قضاء ربنا، حصل عندي حالة وفاة، فبصراحة يعني الحمد لله على كل حال. فما قدرتش ان انا ايه اعمل لكم الفيديو. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. المهم بقى كده مسحت البلكونة زي ما انتوا شايفين، مسحة حلوة كده بقى بالجردل بتاعي ده. تمام. وهدخل بقى كده على الصالة وعلى الصالون عشان ايه انضفهم. وفي بلكونة برضو خلفية كده برضو كبيرة زي دي، يمكن اكبر شوية، برضو هنضفها كده وامسحها وايه وادور بقى كده واخلص عشان خاطر اخش بقى على الطبيخ. مع النهارده كان يومها كان الجمعة ويوم الجمعة ده طبعا انا قلت لكم قبل كده ان المنصورة كلها بتبقى ايه بتبقى سمك. تمام. فعندنا بقى ايه سمك مقلي ان شاء الله باذن الله. هتشوفوا بقى سمك مقلي بطريقه جديده وجميله جدا وحاجه بقى. يعني ما تقوليش بقى كده حاجه، ما تقوليش لعدوينك عليه. ما شاء الله كان جميل جدا جميل جدا جدا يعني. المهم كده خلصت اهوت ودخلت بقى على الصالون. تنفيض تنفيض والله كل يوم زي ما انتم شايفين كده بنفس الطريقه. تنفيض تنفيض وكنس وترويق. وانتوا عارفين بقى الولاد ما بيخلوش حاجه على سر حال. تمام يا حلوين. ما تنسونيش بقى يلا لايك وشير وسبسكرايب. وما تنسوش بقى اللايك بتاعك الجميل يا قمر انت كده وانت بتتفرجي عليا. اوعي تنسي اللايك بتاعك الجميل، البصمه بتاعتك اللي بتحطيها على اللايك عندي على الفيديو بتفرح قلبي بصراحه يعني. تمام. ولو لسه اول مره بتشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد مني. تمام يا قمر؟ تمام يا قمر. المهم كده بقى ايه بحاول بقى هو انضف وانفض. هو مفيش والله، هو نضيف زي ما انتم شايفين، بس ايه بحس كده ان في ترابه ناعمه كده جايلي من الجو، ما اعرفش جايلي ازاي. المهم بقى هكنس بقى كده السجاده على الماشي كده. انا عندي المكنسه بس اسهل المقشه. مش عارفه المكنسه بتعمل لي صداع بصراحه، وش كده وصداع. فبستسهل ان انا اعمل بالمقشه كده على السريع وعلى طول، يعني ما بتاخدش معايا وقت. تمام؟ قولوا تمام. الفواصل بقى اللي بين السجاده اللي هي باين منها البلاط همشي عليها المساحه كده عشان خاطر في ترابه ناعمه كده بتيجي معرفش. انا ببقى لسه مخلصه ويا دوبك لسه بقى بشطف ايدي وببص كده ابص الاقي الترابه انا جات لي تاني. جات لي منين معرفش، مع ان بقول لك كل ما تعلي كل ما تبعدي عن التراب، واتاريكي كل ما بتعلي بتقربي من التراب اكتر. هنا خلصت بقى اهوت كنس السجاده بتاع الصالون. تمام. ادور بقى على البلاط بقى اللي هو ايه مش السجاده مش مفروش عليه كده، تنظيف كده بالمساحه زي ما انتوا شايفين كده على الماشي كده على السريع. ما خدتش مننا وقت والله، كله على السريع كده زي ما انتوا شايفين. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. انا بعتذر. المهم كده زي ما انتوا شايفين كده بقى هو تخش على الصالة. انا حطيت بقى كده طبعا يوم الجمعة ده حاجة كده لازم عندي البخور. خلصت هنا كده الصالون اهوت. هفرد بقى السجادة عشان خاطر ايه الدبان. انا يعني كارهة عيني الدبان. تمام. خلصت كده بقى وطلعت على الصالة اهوت. هنضف بقى الصالة. تمام. حطيت بقى انا كده على النار في وقتها كده حتة فحماية كده على البوتاجاز عشان خاطر ايه
البخور، انا بحب البخور جدا. يعني ماما الله يرحمها كانت على طول كل يوم جمعة ساعة القرآن لازم عن البخور ده. فيعني بص، سيبي اللي وراكي واللي قدامك ويلا اعملي البخور. الله يرحمها كانت بتموت في حاجة اسمها البخور ده. والصراحة يعني انا دونا عن اخواتي كلها اللي طالعة لها في كل حاجة، يعني واخدة وارثة منها تفاصيل حياتها كلها. فتلاقيني اعمل اللي هي كانت بتعمله، يعني حاجة كده ماشية في دمي. تمام يا حلوين؟ تمام. تنفيذ بقى كده على الماشي وعلى الستاير دي. عايزه اقول لكم الستاير دي انا جبت الخرطوم ومشيت. بصوا الستاير ديت اللي عاملها لي من طنامل، وقال لي اللي الطويل ده المدلدل ده كله ده تفكيه تغسليه، اما اللي هو فوق ده كل البراويز دي كلها ما تتفكش، دي ثابته في الحيطه. فازاي يعني ازاي ما تتغسلش؟ لا، ما تجيش عندي، ما تتغسلش، ما فيش حاجه ما تجيش. قمت بقى عامله الخرطوم، وعندي حنفيه كده على السطح، حنفيه بلدي، وقمت عامله الخرطوم وجايباه، وطلعت بقى بالاريال بقى والاسفنجه والخرطوم بقى، ما اقولكوش زي ما انتوا شايفين كده. فانا ما عنديش يما ارحميني. تمام. عندي هنا بقى الترابيزه بتاعت الصالون دي، مش عارفه يعني زي ما يكون فيها عين، ما تعرفوش الترابيزه دي مالها. ما بيثبتش يعني، ما بيعيش لهاش كسوه اللي هي الازاز بتاعها. اول ما اشتريت الصالون ده الازاز تاني يوم على طول بقى فتافيت كده من غير ما حد يجي جنبه لوحده كده. المهم ان انا ايه، قلت للراجل بتاع الرخام يجي ياخد مقاس عشان يعملها لي الرخام، ما انا مش كل شويه هعمل ازاز بقى. فمستنظراه والله يجي ياخد المقاس بتاعها عشان يعمل لي رخامه، لان كل ما اعمل ازاز يتكسر. تمام، قولوا تمام. هنا بقى كنست السجاده بتاعت الصاله، وفي سجاده قدامها اللي انا قلت لكم عليها دي لازم اشيلها، هي تحتها سجاده رقيقه كده يعني خفيفة، فلازم اشيل السجادة التانية دي انفضها واكنس تحتها، وبعدين ارجع ارجعها تاني. معرفش هو عشانك منها صغيرة فسهلة الشيل والحط وكده، فبستسهل ان انا بدل ما اكنسها اقوم شايلاها منفضاها، واقوم كنسة تحتها، واقوم فرشاها تاني. بستسهل كده بصراحة. المهم ان يعني اللايك بقى يا حلوه، اوعي تنسي بفكرك تاني ان اللايك بقى، حطي اللايك، ما تتفرجيش وتسرحي معايا كده وتنسي. انا كده بشجعك اهوت عشان تقومي تشوفي شغلك انا كنت كده يعني حوالي الساعه 9 او حاجه زي كده يعني. تمام يا حلوين. خلصت بقى تنظيف الصاله اهوت، وفرشت السجاده بتاعتي اللي انا بقول لكم عليها. تمام. وهروح بقى على البلكونه اللي ورا اللي انتوا شايفينها دي. البلكونه دي بقى على بال ما اخلص كنس ومسح فيها والف ظهري الناحيه التانية الاقيها بقت تراب، ازاي ومنين ما تعرفيش. المهم ان انا مش بنشر فيها الغسيل ولا اي حاجه، انا بنشر فيها يعني سجاجيد المطبخ، الحاجات اللي هي يعني ملهاش لازمه قوي، فبروح نشرها فيها. اما الغسيل بتاعي بنشره قدام في البلكونه اللي احنا عملناها الاول دي، عشان خاطر دي نضيفه شويه. هدور بقى على الشاشه بتاعتي كده وعلى البيبان. انتوا شايفين ان الدهان بتاع الحيطان الوانه اي ترابه، او الشاشه منها سمراء، او البيبان بتاعتك منها الوانها مختلفه شويه، اي ترابه تبص تلاقيها باينه عليه، فلازم ادور على كله زي ما انتوا شايفين كده. تمام. على السريع يعني، انت لو عملتي كده كل يوم مش هتلاقي اي تعب على فكره. يعني خلاص بقيتي حياتك مرسومة على كده. فقومي يلا تشجعي كده معايا. سيبك بقى من الموبايل، اركنيه على جنب دلوقتي، ما تفضليش قاعدة على النت بقى ومكسلة. بصي مش بحب الكسل خالص، انا بحب كل حاجة كده يعني، والله مش بحب حد يعمل لي حاجة، انا بحب كل حاجة اعملها بنفسي زي ما انتوا شايفيني كده. حتى ليا واحدة صاحبتي تقول لي يا بنتي انت غاوية تعب، يا بنتي انت مش عارفة ايه. انا عايزة اقول لكم ان انا اصلا ما كنتش بسيب الشقة على حالها. الحمد لله يعني على كل حال. كنت كل شهر او شهرين تبص تلاقيني اجيب دي هنا واجيب دي هنا واشيل دي اخرجها هنا، واجيب الاوضه دي هنا واجيب الاوضه دي هنا. فيعني الحمد لله. من يوم حبيبتي ما فرقتني والله، الحمد لله على كل حال. وانا يعني ما تعرفوش الحمد لله. بس انتوا برضو حلوين في حياتي وبحبكم في الله، وانتوا احسن حاجه حصلت لي في حياتي والله. ومبسوطه جدا بيكم، وانتوا عوضتوني كتير كتير عن الازمه اللي انا مريت بيها. انتوا عوضتوني بصراحه يعني. تمام، قولوا تمام. المهم هنا كنت كنست البلكونه اهوت، وخلصتها، وبالمساحه بتاعتي بقى كده وادور عليها كده مسح مسح مسح. ما فيش حاجه كمني على طول ايدي في الشقه تنظيف تنظيف.
ما تلاقيش حاجة عندي، يعني تلاقي النظافة سهلة عليكي. انما لو هتتراكمي ده على ده على ده على ده، هتيجي تنضفي، التنظيف هيبقى صعب بالنسبه لك. لازم، لكن زي ما انت شايفه كده ما خدتش منا اي وقت. وطبعا اوض العيال واوضه النوم والحاجات دي كلها كانت خلصانه ومترتبه وممسوحه وكل حاجه تمام التمام. كده كان خلاص بقى ما عادش قدامي حاجه. والمطبخ مشطبينه على بيات بعد السحور، مواعين ومسح وكل حاجه وبوتاجاز وكل حاجه متشطب. يعني انا هخلص معاكم وايه واخش على طول بقى ايه انضف بقى السمك وايه واجهز بقى عشان خاطر ايه الفطار. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. هنا كنت خلصت اهوت البلكونه. تمام. لازم افضل قاعده ادور عليها كذا مره كده، مع ان هي نظيفه يعني هي الترابه مجرد انك تبقى ماشي المساحه مره مش بتلاقي لها اصلا. بس عشان البلاط ابيض احب افضل رايحه جايه عليها كده كذا مره. اجيب فوطه كده بقى وامشي على السور الخشب اللي انتوا شايفينه ده، وامشي على البلاط داير ما يدور من بره ومن جوه. تمام. هو كان البلكونه عندي من غير السور الخشب والحديد اللي تحته ده، بس كنت بخاف على العيال لان كانت بحس ان السور كده واطي، فقمت عليتها شويه بالحديد ده وبالخشب عشان خاطر العيال. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. هنا كان القرآن بقى شغال معايا وانا كده بقى كان الفحمه بتاعتي احمرت واستوت، وبخور بقى احلى بخور بقى بريحه العود اللي بموت فيه بقى. يعني بصي بقى بتحسي كده ان الشقه كده ريحتها جميله وهاديه كده، روايح هاديه كده من بتاعه زمان. تمام يا حلوين. لازم بقى ادور على الاوض كلها وعلى العيال، اقعد الف عليهم بالبخور ده زي ما كانت ماما بتعمل لنا الله يرحمها. هنا خلصت البخور بتاعي اهوت، ونزل بقى الستاير عشان خاطر الدبان، واقفل النور كله. تمام. واخش بقى كده على الايه على السمك. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. السمك بقى صاحبتي، والله نسيت اقول لكم، كنت قلت لكم في بدايه الفيديو، صاحبتي انت غاويه تعب، جيبي السمك متنضف جاهز. جيبي انت يا بنتي متعبه نفسك على الفاضي. لا مش تعبه نفسي على الفاضي، انا بحب كل حاجه اعملها بنفسي. انا مش ضامنه اللي هتنضف لي السمك ماسكه السمكيه اللي احنا هناكلها دي ايديها نظيفه. انا بخلي الراجل بتاع السمك يقلب الصحاره عشان اجيبها من تحت، عشان ربما حد مسك سمكيه من فوق. انا مش بحب حد يمسك اي حاجه احنا بناكلها بصراحه يعني. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام. فبخليه يقلب الصحاره واجيب لي السمك من تحت. يقول لي انت بتغلبيني، اقول له انا مش عايزه السمك من على الوش، انا عايزاه من تحت. يروح قالب لي الصحاره وعارف حفظ لي. اول ما يشوفني يقول لي طب خلاص ثواني بس يا مدام، ثواني كده وهفضلك. اقول له ماشي تمام، عشان هو عارف انا عايزه ايه. يروح قالب لي بقى الصحاره، اجيب بقى انا السمكيه اللي انا عايزاها واوزن واروح جايبه بعض وجايه. تمام. هنا بقى لازم انضف. ما انا ممكن ان انا اخليه ينضفولي كيلو ب10 جنيه زي ما هما بيعملوا هنا كده. حتى صاحبتي تقول لي يا بنتي ادفعي 20 جنيه تنظيف. مش القيمه مش في ال20 جنيه، والله القيمه بس في انك انت بتعملي الحاجه بنفسك، مش زي اي حد بيعملها لك مش واثقه ان اللي ماسك لك الحاجه ديت بيعمل لك ايه. تمام. قولوا تمام. المهم هنا بقى هوت السمك ما خدش مننا وقت خالص، زي ما انتم شايفين كده كله على السريع على السريع. تمام. كله خلص على السريع كده. وهنبدأ بقى ايه هنغسل السمك. اهم حاجة في السمك بقى غسيل السمك نفسه. يعني اهم حاجة في السمك انك انت تغسليه غسلة كويسة. بصي بعد ما تنضفيه زي ما انت هتشوفي معايا كده وهتتابعي معايا. بصي الخطوات دي مهمة جدا ليكي. والله انا بصي بقول يعني بوريكي حاجات ممكن تكون غايبة عنك او بالنسبة لك تافهة، بس هي حاجات كبيرة جدا لازم تاخدي بالك منها، ولازم ايه تقومي بيها خطوة خطوة. زي ما انت شايفة كده انا هخلص تنظيف السمك، اقوم ماسكاه بقى قبل ما احط عليه اي حاجة، اقوم شطفاه شطفة بقى شطفة بقى. يعني بصي اخليه بيبرق كده برق من جوه ومن بره، اخليه بيبرق. انا بشيل النغشوش زي ما انتوا شايفين كده، مش بخلي النغشوشه دي بقصها كده زي ما انتوا شايفين. تمام. هي الراس اللي هي فيها العينين دي برضو مش لها لازمه ولا اي حاجه، بس يعني كمنظر للسمكه بس. لكن النغشوشه دي ملهاش اي لازمه خالص. قلت لكم قبل كده ان انا وريتكم خطوه بخطوه انا بعمل ازاي، ووجهت الكاميرا على السمكه وانا بنضفها عشان خاطر تشوفوا انا بنضف السمك ازاي. تمام يا حلوين؟ قولوا تمام.
هي التنظيفه بتاعت السمك بتاعتي مميزه، يعني مش بلاقي حد يعملها بصراحه كتير كده. دايما اللي بتقص السمكه بتقص اللي هي القشره اللي فوق النغشوشه دي، من هنا حته صغننه ومن هنا حته صغننه، كانها هتاكل الحاجات دي. تمام يا جماعه، الحاجات اللي ملهاش لازمه او مش هتاكليها او مش هتستنفعي بيها، اتخلصي منها من الاول عشان تديكي راحه وتديكي جمال في السمكه، وتديكي طعم وتديكي شكل كمان. تمام يا حلوين، قولوا تمام. اهم حاجه بقى ان انا اخلص كده هو التنظيف، واخش بقى على تشطيف السمك بقى، اشطف السمك بقى. يعني بصوا، اشطفه شطفه لحد ما بقول لكم اخليه يبرق. وبعد كده بقى اقوم جايبه نص كوبايه خل مع حبه ميه على السمك كده، واقوم حاطه السمك فيه، واقوم ماسكه بقى سمكيه سمكيه غسلاها كده لحد ما اطلع منها الزفاره خالص. تحسي كده انك انتي مش بتغسلي مفيش سمك اصلا. والله والله انا بقلي السمك وبعمل سمك مقلي. انا بروح عند ناس كتير او حد بيقابلني، مثلا واحده صاحبتي بتقابلني: ايه يا بنتي ريحه زفاره جامده، اصل احنا واكلين سمك مقلي. لا يعني ايه اصل انت واكله سمك مقلي؟ لا بصي، لازم تعملي كل حاجه بنظافه. يعني انت دلوقتي ريحه الزفاره بعد ما غسلتي ايديكي وكلتي، ريحه الزفاره عامله في هدومك او جايه في هدومك، يعني معنى ذلك ان السمك اصلا ما اتغسلش ما نضفش. انا بقلي السمك يا جماعه وبنضفه وبغسله زي ما انتوا شايفين كده. انا ما بيبقاش عندي ريحه زفاره خالص في الشقه خالص ولا في المطبخ خالص. يعني انا اصلا اللي يدخل عندي ما يقولش انا عامله سمك خالص نهائي. ليه بقى؟ زي ما انت شايف، زي ما انت هتشوفي كده اهو. تخلص بقى الزفاره دي كلها كده، اروح لمها ببعضها، وعلى طول في ساعتها يا سيف واديها له يروح يرميها. خلاص كده سيف خد الكيس عشان يرميه. تمام. اغسل بقى الصينيه بتاعتي اللي كان فيها السمك كده غسله كويسه. بعد ما شطفت انا كده كنت شطفته شطفه، يعني مش عايزه اقول لكم شطفته شطفه جامده، بس مش عايزه اطول عليكم الفيديو عشان كده استأصلت لكم حاجات من الفيديو، ما يعني ايه انت المفروض تكوني عارفاها او بتعمليها، مش شرط ان انا اوريها لك او كده. تمام. المهم ان انا كده كنت شطفت السمك شطفه كويسه، هتشوفيه قدامك اهو. شايفه السمك بيبرق اهو. تمام. كده بقى هغسل المصفى بتاعتي مكان الزفاره كده، مفيش عندي اي زفاره، مع اني لسه كده اعتبر ما غسلتوش، بس برضو إيه كده يعني السمك بتاعي نضيف جدا. اجيب لي بقى كده نص كوبايه خل. تمام يا حلوين، زي ما انتوا شايفين كده. وامسك بقى سمكيه سمكيه اغسلها كويس جدا زي ما انتوا شايفين، واشطف تاني شطفه تمام من جوه ومن بره. اخلي السمكه بتبرق بتبرق، يعني انا هوريكم دلوقتي جوه السمكه، مش هتقولي ده سمك على فكره والله. يعني كمان حتى نشر الصور بتاعت السمك ده على الفيسبوك، فكل اصدقائي على الفيسبوك بيقولوا لي ده ايه، ده لحمه ولا ده ايه، مش عارفين ده ايه بصراحه. المهم كده يا جماعه، انا كده شطفت السمك من الخل بسرعه، عشان خاطر الخل بيخلي لحم السمكيه تدوب بسرعه. فزي ما انتم شايفين بسرعه الشطفه بتاعتي بسرعه بسرعه. هنا كنت ضفت بقى نص كوبايه دقيق، تمام، وليمونتين ونص كوبايه ملح. وده كله بقى مسكت سمكه سمكه من تاني من جديد غسيل زي ما انتم شايفين من بره ومن جوه تاني. تمام. لحد ما ادور على السمك كله سمكايه سمكايه، اخليها نضيفه جدا وبتبرق كده بتبرق. لازم اخليها منوره من جوه ومن بره. هنا زي ما انتم شايفين خلصت غسيلي بقى ودورت عليه، ادور عليه شطيف بقى زي ما انتم شايفين، واقلب السمكايه بتاعتي لتحت. يعني اخلي الجهه اللي انت فاتحاها بالمقص لتحت عشان تصفي الميه اللي فيها كلها. تمام يا حلوين، قولوا تمام. اوعي بقى تكوني نسيتي اللايك، على طول بتنسوني وبتتفرجوا وبتخرجوا من غير ما تحطي اللايك. المهم كده بقى جميله. شطفت بقى السمك شطفه جميله كده زيك واموره زيك كده، لحد ما خليتها بتبرق كده ومنوره زيك يا قمر. وخلصت بقى كده غسيل، والسمك بتاعي سيبته شويه كده اتصفى شويه حلوين كده الصفه. وكنت عملت الدقه فلفل احمر وفلفل اخضر سبايسي، فلفل احمر سبايسي وفلفل اخضر وكزبره وكمون وتوم وبهارات سمك، وفرمت ده كله في الكبه. هتمسكي لي بقى السمك كده وتقطعي لي ظهر السمكه فتحتين كده، عشان خاطر ايه السمكه معاكي ما تبقاش طريه وفيها ميه من جواها. لازما عن الخطوه دي تفتحي السمكه. انا هوريكي دلوقتي، الكاميرا هتقرب لي، هقرب السمك للكاميرا وهتشوفي دلوقتي انا فاتحه السمكيه فتحتين من الجهه دي وفتحتين من الجهه دي من ظهرها، عشان خاطر تنزل الميه اللي فيها كلها. تمام يا حلوين، قولوا تمام. هنا هو
كنت بقى خلصت فتحت السمك كله، وجبت بقى ليمونتين 3 كده، وغلفت السمك بتاعي كله بالليمون. يعني بصي ما سبتش سمكايه الا ما اتغلفت. اقلب السمكايه اللي ما خدتش ليمون عشان اعصر عليها، عشان كده تبقى متغلفه كلها بالليمون، لان السمك المقلي او المشوي عامه بيموت في الليمون. تمام يا حلوين. كان معايا هنا كده 3 ليمونات عصرتهم زي ما انتم شايفين. تمام. وهعمل بقى هحشي بقى الحشو بتاعي. دلوقتي هتشوفوني بقى بحشي الحشو بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. اوريكم السمك اهوت عشان تشوفوا الفتحات بتاعتي اللي انا فتحتها. بصي بقى الخطوه دي مهمه جدا. الخطوه بتاعت اهي، شفت السمكه مفتوحه ازاي؟ فتحتين من هنا وفتحتين من هنا. تمام. هنا لميت بقى القشر بتاعي، وجبت الفلفل بتاعي اهوت زي ما انتوا شايفين، فرمته في الكبه بقى مع البهارات زي ما انا قلت لكم. فلفل احمر سبايسي، وفلفل اخضر، وتوم، وكزبره ناشفه، وكمون ناشف، وكمون وملح وبهارات سمك. تمام. وانا بحط تشعيره كده من الفلفل الاسمر. انت حابه تحطيها حطيها، مش حابه حطي اللي انت بتحبيه. تمام يا حلوين. تمام. هنا خلصت بقى الدقه بتاعتي. هخلص بقى حشو السمك، والدقه اللي هتفيض مني انا كده، الدقه اللي هتفيض مني مش هرميها، هضيف عليها بقى هضيفها في الكبه تاني زي ما انتوا شايفين. اهي الدقه بتاعتي، شوفوا جمالها، عسل، جميله، حاجه كده زي ما اقولكوش طعم بقى. والله ولادي كان فايض دقه قالوا لي هاتيها يا ماما الدقه جميله. حشيت بقى زي ما انتوا شايفين كده. هنا بقى في الخطوه دي انا كنت عصرت ليمونه على الدقه، عشان انا السمكه اتغلفت ليمون من بره لكن من جوه لا، فبعصر على الدقه ليمونه عشان السمكه تبقى خدت ليمون من بره ومن جوه. تمام. هنا بقى حشيت السمك بتاعي كله زي ما انتوا شايفين. السمكه بعد ما تحشيها بتبقى عكس زي ما عكس ما بتغسليها بتقلبيها على الجهه المفتوحه. بتحشيها بتخلي الجهه المفتوحه لفوق عشان تشرب التمليحه بتاعتك او الدقه بتاعتك كويس. تمام يا جميله. تمام. زي ما انت شايفه كده هوريكي برضه اهوت اهو. زي ما انت شايفه الفتحه لفوق. الدقه اللي فاضت هنا معايا، جبت بقى كزبره خضراء. تمام. ومعلقه هريسه وضفتها عليها، وفرمتهم تاني في الكبه وركنتهم على جنب كده عشان ده خطوه تانية في الاخر خالص اقول لك عليها. تمام. هنا كان معايا بقى معلقتين دقيق كويسين كده ومعلقتين نشا كويسين. تمام يا جميله. تمام يا قمر. المهم ان كده بحط بقى التملحه بتاعتي او البهارات بتاعتي، التتبيله بتاعتي لازم اضيفها على الدقيق عشان السمك بتاعي يبقى متبهر من جوه ومن بره. تمام يا جميله. تمام كده. احط بقى هنا ملح ابيض نص معلقه، معلقه بابريكا، نص معلقه فلفل اسمر، نص معلقه كمون، معلقه بهارات سمك، معلقه كده تتبيله خلطه كده للتتبيله للتوابل. وضفت ده كله على الدقيق بتاعي وركنته. هنا كان معايا بقى بصليه حلوه كده مفرومه في الكبه ناعمه، حمرتها جدا زي ما انت شايفه، يعني اديتها لون غامق مش لون ذهبي فاتح، اديتها لون غامق. وكان معايا كيلو من الطماطم مغسول ومفروم ومتصفي. تمام. وهنا بقى اضيف البهارات بتاعتي، نص معلقه فلفل اسمر، نص معلقه بهارات خلطه للرز، نص معلقه كمون، نص معلقه بابريكا. وضفت ده كله على الخلطه بتاعت الرز. تمام. وسبته بقى الرز نقلته على العين التانية يعيش حياته. هنا معايا بقى في الطاسه دي او في القلايه دي زيت غزير. غزير يعني كتير، يعني لازم عشان تقلي سمك او تقلي حاجه في الزيت لازم الحاجه دي تبقى مغطيه الشيء اللي انت هتقليه. تمام يا حلوين. قولوا تمام. حطيت بقى الزيت بتاعي زي ما انتوا شايفين كده زيت غزير، وسبته لحد ما قدح على البوتاجاز. وكده بقى غلفت السمكية بتاعتي بالخلطة بتاعتي او بالتتبيلة بتاعتي الدقيق بتاعتي اللي انا عملتها. وسبت السمك بقى كده يعيش حياته. ورحت بقى للسلطة. السلطة بقى بتاعتي معايا فلفل سبايسي، ومعايا كزبرة، ومعايا خيار، ومعايا طماطم. دي كانت بواقي بقى معايا في التلاجة عشان لسه هنزل السوق واشتري الخضار بتاعي. تمام. ما كان خلص اللي عندي الفلفل الاخضر العادي، وخلصت كده الخضار بتاعي. السلطه كده خلصت معايا زي ما انتوا شايفينها، ما خدتش وقت كده معايا. يعني بصوا بقى العيال منرفزيني. شوفوا العصبيه، عصبيه ما اقولكوش عليها. قلت لهم كم مره لما اكون مشغوله ما تعصبونيش، ما فيش فايده. بص غيتهم يعصبوني ويتفرجوا عليا وانا متعصبه. اهو عصبيه.
المهم كده يا جميله، انا كده خلصت السلطه بتاعتي بقى. هعصر لي كده عليها ليمونه وشويه ملح ومعلقتين من الخل، واحطها بقى فين في التلاجة لحد ما اخلص قلي السمك بتاعي. وبكده اكون خلصت الفطار بتاعي بألف هنا وشفا. ما خدش مني وقت. عايزه اقولك ان انا لما نضفت السمك وتبلته قعدت بقى فتره كده كبيره، يا حوالي يعني ساعتين كده ولا ساعتين، ساعتين ونص كده، لان كان فاضل وقت كبير على على الميعاد الفطار. فطبعا انا مش هعمل الاكل واسيبه يبرد، لا انا بحب الاكل اخلصه وقت اذان المغرب بالظبط، عشان مش بحب اسخن الاكل تاني. تمام يا حلوين. هنا الرز بتاعي واو تحفه، ريحته كانت مفحفحه مش عايزه اقولك، ولا السمك والله والله كل اللي بيشم السمك عندي وانا قلياه بيقول لي انت بتحمري لحمه، عشان ما عنديش اي زفاره خالص. هنا بقى كان الرز بتاعي زي ما انتوا شايفين كده عايز شويه كمان، زي ما انتوا شايفين. وكده بقى هملح بقى السلطه بتاعتي اهو. احط بقى الخل بتاعي والملح نسيت اقول لكم ان ده كده الطبق اللي انا هطلع فيه السمك لازما عنك انت تفرشي منديلين 3. والله صدقيني المنديلين اللي انت بتفرشيهم تحت السمك بعد ما بيطلع من الزيت ده بتفرق معاكي كتير كتير كتير. يعني بصي هتشوفي دلوقتي بعد ما اخلص السمك وانقله بقى في الطبق بتاع التقديم، هتشوفي المناديل عامله ازاي. ده كله بيخش جوه بطن ولادك او بيخش جوانا. يعني تخيلي الحاجات دي، الزيوت دي كلها اصلا خطر علينا، احنا نقدر نتخلص منها على قد ما نقدر. المنديلين دول مش هيكلفوكي حاجه على فكره. تمام يا حلوين. هنا كنت ضفت السمك بتاعي بقى كله اهوت اللي باقي معايا، والرز بتاعي استوى وتمام. وكده الفطار بتاعي بقى مية مية حاجة بقى تحفة تحفة تحفة. وكان عندي طبعا بصل اخضر مغسول ومتنشف ومحطوط في التلاجة. هنا بقى اهوت الطبق بتاع التقديم. عملت ورق فويل كده ورصيت بقى السمك بتاعي بعد ما اتقلى زي ما انتوا شايفين كده، رصة جميلة. خلي بالكوا عشان لسه في خطوه بعد رصه السمك دي هنضيفها عليها. تمام يا حلوين، قولوا تمام. شوفي بقى كده المناديل معايا عامله ازاي. بصي تخيلي المنظر ده جوانا، يعني تخيلي الزيت ده كله دخل جوانا. شوفي المنظر، الطبق نفسه كله زيت. يعني بصي كده بقى الطبق بتاع التقديم مفيش فيه اي زيوت خالص. وكده كنت ضفت التتبيله اللي باقيه مني على وش السمك زي ما انت شايفه كده، على الحتت اللي انا فاتحاها بالسكينه معاكي. وضفت بقى حشيتها بالتتبيله بتاعتي من جديد. وكده الفيديو بتاعي خلص، ويلا